السلام عليكم. النهاردة هنتكلم مع بعض عن تنمية وتطوير مهارة التقليد عند الطفل، واللي فيكم عايز يسأل عن أهمية المهارة دي وأهمية الشغل عليها، فحابب أقول لكم إنها أهم مهارة وأهم مفتاح للوصول للكلام عند الطفل، من خلال إن هي الأساس رقم واحد. مقدرش أبدأ كلام مع الطفل أو أبدأ أخليه يقلدني في الكلام إلا لما أبدأ أخليه يشتغل معايا على تقليد الحركات المختلفة. ده رقم واحد. رقم اتنين، هي الأساس الأخير والخطوة الأخيرة. لما يبدأ يتقن الحركات دي ويبدأ يتقن المهارة دي، بنبدأ نشتغل معاه على تقليد الأصوات ومن ثم تقليد الكلمات. فلذلك هي ليها أهمية مطلقة في علاج مشاكل وتأخر الكلام عند الأطفال، وفي نفس الوقت حتى لو الطفل بيتكلم وعنده مشاكل زي اللدغات أو زي حروف ناقصة أو زي كلمات ناقصة أو كلمات قليلة هو مكتسبها وعايزينه يكتسب كلمات أكتر، فعليكم وعلى مهارة التقليد. وسواء كان الطفل عادي وطبيعي لكن عنده بعض المشاكل في الكلام، أو حتى طفل عنده توحد أو طفل عنده تأخر عقلي أو أيا كان المشكلة اللي عند الطفل، فاحنا بنشتغل معاه برضو على التقليد علشان نوصل للكلام. فالمهارة دي مهمة ومحتاجة تركيز ومحتاجة شغل مكثف عشان نوصل لنتيجة قريبا، فخليكم معايا. بما ان التقليد عندنا مراحله كتير وانشطته كتيرة، فاحنا هنقسم الفيديو على جزئين. الجزء ده هنتناقش فيه عن بعض المهارات الأساسية وتأسيس الطفل في التقليد، والجزء التاني هنبدأ نطور التقليد لحد ما نوصل انه ازاي يقلدني في الأصوات وفي الكلمات. فأول تمرين معانا مباشرة كده هو انه يقلدني في التسقيف او في السقفة. انا بسقف قدامه وهو بيبدأ يسقف. طيب، خلينا متفقين ان في كل تمرين من تمارين التقليد انا مش بقوله سقف، مش بديله امر او اوردر، انا هنا بخليه يعمل زيي. فدايما في مهارة التقليد انا بقول كلمة واحدة بس بكررها طول الوقت معاه، يا اما مثلا اعمل كده، يا اما مثلا اعمل زيي. يعني كلمة احنا بنختارها وبنحددها علشان نبين له ان ده فعل انا بطلب منه ان هو يقلده، علشان مش مرة اقول له اعمل زي مرة اقول له اعمل كده. طبعا احنا بنفترض ان الطفل ما عندوش لغة استقبالية كافية ان هو يفهمني، وما عندهوش الادراك الكافي والوعي الكافي ان هو يبقى فاهمني. مش يعني انا بجيب من الصفر، الطفل صفر تماما في اللغة الاستقبالية. فلذلك انا بشتغل معاه من الاول خالص ان هو يفهمني، يا دوبك نوصل لنقطة تفاهم وحوار. فهنا بحدد له الكلمة، اعمل كده وابدأ مثلا اسقف قدامه. طيب هو مش فاهمني وما بيعملش زيي، ببدأ امسك ايده الاتنين واخليه يسقف وابدأ اساعده في ده. ولما يسقف بايدي، طبعا انا ماسك ايده بخليه يسقف، فلما يبدأ يسقف اقول له اشجعه، برافو عليك شاطر، واديله حاجة هو بيحبها كنوع من التدعيم والتعزيز. طيب بعد مرة بمساعدة كاملة، بعد مرة بمساعدة جزئية، بعد شوية بدأ واحدة بواحدة يقلدني في السقفة وبدأ يسقف بشكل كامل معايا. فابدأ ادخل على طول في النشاط التاني والتمرين التاني معانا، وهو ان انا اخليه يقلدني في حركة الذراعين. وهنا انا ببدأ احرك دراعي بالافق او لفوق او لتحت، او حتى اعمل زي الطائر مثلا، اني بحرك دراعي كأني بطير، او اعمل مثلا حركة المروحة، اي حركة بدراعي، والمفروض ان هو يقلدني. وطبعا احنا بنمسك في حركة، يعني الحركات دي كلها مش هعملها له مرة واحدة واخليه يعملها مرة واحدة معايا، هتبقى صعبة عليه في البداية. ممكن تبقى سهلة، لكن احنا بنفترض ان احنا بنأسس من الصفر.
فلذلك احنا بنأسس من الصفر، فهنمسك حركة واحدة في الأول، إن هو يفرد دراعه بشكل أفقي. برضو بنفس الفكرة إني بساعده في الأول لو مش فاهم. في مرة هيبقى المساعدة بدل ما هي كلية هتبقى جزئية، مرة ومرة لأ، مرة فهمني مرة مش فهمني، مرة سرح مني مرة شغال كويس. بعد شوية بدأ يعملها بشكل كامل، فببدأ أدخل على حركة تانية ثم حركة تالتة، ببدأ أنوع في الحركات. طيب هو كده عمل معايا أهم نشاطين لتأسيس حركات الجسم الكبرى، فببدأ مباشرة أدخل بقى معاه وأتعمق معاه في تمارين حركات الجسم الكبرى، في إني أخليه يحرك دراعه بشكل أكثر تحديدا. يعني بمعنى إيه؟ بمعنى مثلا إني أخليه يقلدني وأنا بخبط على الباب بإيدي، بخبط على الباب. أخليه يقلدني مثلا وأنا بدبدب برجلي في الأرض. أخليه يقلدني مثلا وأنا بمشي إيدي على الحائط. كل دي بتبقى تمارين أكثر عمقا لتحريك، وأكثر طبعا وعيا لتحريك الإيدين والرجلين مع بعض. ممكن يقلدني وأنا بعمل كأني بشوط كورة مثلا برجلي. ممكن يخليه يقلدني وأنا بضرب حاجة في الهواء، كأني بضرب كده مثلا في الهواء. ومن النشاط ده بندخل على النشاط اللي بعد كده، وندخل على أنشطة الجسم الصغرى أو أنشطة الجسم الدقيقة. وهنا بيبقى الموضوع أكثر عمقا بالنسبة له، أكثر صعوبة في إني بدل ما بخليه يعمل حاجة بدراعه كله، لا إحنا هنخليه يشتغل على كف إيده بس. فأول تمرين ممكن إن هو يفتح إيده ويقفلها، يفتح إيده ويقفلها، ده أول تمرين. النشاط اللي بعد كده ممكن إن هو يفرد صباع واحد بس في إيده المقفولة، إيده هتبقى مقفولة، يبدأ يقلدني، فقلدني كويس، أبدأ أفرد صباع واحد واستنى منه يقلدني. ممكن تمرين تاني إنه بدل ما كان بيخبط على الباب بإيده كلها، ففي التمرين ده وفي أنشطة الجسم الصغرى هيبدأ يخبط بصباعه فقط. طيب ممكن تمرين كمان إنه يبدأ يفرك إيده ببعضها. كل دي تمارين للجسم الصغرى، وبتبقى أكثر عمقا وأكثر، يعني إحنا بندخل بقى في التفاصيل بتاعة الجسم الصغرى، أو إنه يبدأ يتحكم في عضلاته ويبدأ يربط ما بين عقله وجسمه. نسيب أعضاء الجسم الكبرى والصغرى ونسيب الإيدين والرجلين شوية، ونبدأ ندخل على النشاط اللي بعد كده، ونشاط مهم جدا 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 لتقليد الأصوات والكلمات، وحتى الأطفال اللي عندها لدغات أو الأطفال اللي عندها مخارج حروف غلط، فهنا النشاط ده بيساعدها تماما في تصحيح كل ده. وهو إن هو بيبدأ يقلد معايا حركات الشفاه. وحركات الشفاه من أول ممكن نبتدي معاه ببساطة وتأسيس ليه، إن هو يقلدني في فتح الفم وغلقه. يبدأ يقلد إن أنا بفتح بقي أو بفتح فمي شوية، يعني أنا مش بفتح وبقفل، مش كده، لا، أنا بفتح بقي شوية وبخليه يقلدني، بعد كده بقفله. بعد ما هو يكون قلدني في فتح الفم، ببدأ أقفل فمي وخليه يقلدني. فلما يقلد أبدأ مثلا أطلع لساني خارج فمي وخليه يقلدني، بطلع لساني بس، مش بطلع لسانه بدخله زي ما كنا بنعمل في تدريبات اللسان. هنا أنا محتاجه بس يقلدني في الأجزاء الخاصة بالشفاه. طيب التمرين اللي بعد كده والنشاط اللي بعد كده إني ببتسم وبخليه يقلد ابتسامتي. النشاط اللي بعد كده معانا إن احنا بنخليه يقلد القبلة، إني ببوس قدامه في الهوا كده وبخليه يقلدني في التقبيل أو في القبلة. خلصنا كده من تقليد تقريبا كل أجزاء الجسم المختلفة. بنبدأ ندخل في المرحلة اللي بعد كده بإني بستخدم جزئين من جسمه. بمعنى إيه؟ بمعنى إني بخليه يقلدني وأنا بلمس جزء من جسمي في الأول مثلا، وبنبتدي في الأول إن احنا بنلمس جزء من الوجه،
يعني ده كنوع من التأسيس وبنوع من البساطة ان هو يبقى فيه حتى كونكشن وفيه تواصل ما بيني وما بينه. يعني باني بعمل ايه؟ مثلا بحط صباعي على عيني وبخليه يقلدني، اعمل كده وبخليه يلمس او يحط صباعه على عينه. بعد شوية بحط صباعي مثلا او بمسك ودني وبخليه يقلدني. بعد شوية انفي، وهكذا. بدأ يتقن النشاط ده وبدأ يتقن التأسيس فيه. ببدأ أصعبها بإني بمسك جزئين، بإني مثلا بحط أو بلمس أنفي وبمسك ودني في نفس الوقت، وهنا بخليه يعمل تكامل حسي. ده نشاط كويس برضو للتكامل الحسي والربط ما بين التآزر البصري الحركي عنده. فهنا أنا بخليه يلمس جزئين من الجسم مع بعض معا. بعد ما بيقلد انه يلمس جزئين من وجهه او جزئين من جسمه بشكل عشوائي، نبدأ نشتغل معاه على انه بعد ما انت ماسك او لامس انفك وماسك ودنك، طيب هتبدأ كمان تلمس بقك. فهنا بقى لمس 3 اجزاء متتالية معايا بالتقليد. طيب احنا باللي فات كده أسسنا تمام قوي وظبطنا الدنيا وخليناه على أرض ثابتة. نبدأ بقى نصعب ونطور التقليد علشان نوصل لمرحلة تقليد الأصوات والكلمات، بأن احنا نبدأ نشتغل معاه على حاجات معقدة وحركات معقدة شوية. زي ايه؟ زي ان احنا بنبدأ نخليه يقلدنا في الأفعال. والأفعال مثلا ان هو يقلدني وانا بعمل نفسي باكل او باكل بالفعل، ايا كان، يعني اي حاجة فيهم تنفع. فهنا مثلا بجيب حاجة باكلها بالمعلقة او باكلها بايدي زي ساندويتش مثلا، ببدأ اكل واخليه يعمل زي لو هو ما بيعرفش ياكل لوحده. طيب لو بيعرف ياكل لوحده فهنبدأ ندخل التخيل بان احنا مش هناكل، مش هنجيب حاجة تتاكل بالفعل، احنا هنجيب حاجة طبق فاضي ومعلقة فاضية ونبدأ نعمل نفسنا بناكل، والمضغ نبدأ نمضغ قدامه ونطلب منه ان هو يمثل المضغ وعملية الاكل زينا. وطبعا مش بنطلب منه بالمسميات، بكلمة واحدة بس زي ما بنقول دايما اعمل كده او اعمل زي، او يعني ايا كانت اللغة، بس هي كلمة واحدة بنستخدمها دايما في التقليد لإيصال مفهوم التقليد عند الطفل. طيب بعد كده ممكن نقلد ايه تاني؟ ممكن نقلد الشرب مثلا، ان انا بعمل نفسي بشرب. ممكن نقلد النوم، انا هعمل نفسي بنام وانت قلدني. وهكذا. انا بدلكم امثلة وقيسوا عليها بقى كل الافعال اللي بنعملها في يومنا ممكن يقلدنا فيها. وهكذا كل الامثلة اللي فاتت، يعني هي بتبقى مجرد امثلة واحنا نشتغل ونطور فيها. طيب الافعال ممكن يكون مألوفة شوية للطفل وبيشوفها وممكن يتعلمها بسرعة حتى لو كانت معقدة. هو في الأول وفي الآخر بياكل، وفي الأول وفي الآخر بيشرب وبينام، بيعمل كل ده على مدار اليوم، فبالتالي هيوصل له المفهوم بسرعة. طيب نعقدها أكتر إزاي ونصعبها أكتر إزاي علشان الإدراك عنده يعلى والوعي كمان؟ بأن احنا هنبدأ نتخيل الأدوات بتاعة الأشياء، الأدوات اللي بنستخدمها واستخداماتها. بمعنى إيه؟ بمعنى مثلا هنقلد إن أنا ماسك كوباية مية تخيلية غير موجودة وبعمل نفسي بشرب، وهنا المفترض إن هو يقلدني. بعد شوية بعمل نفسي مثلا ماسك المعلقة وبشيل أو بغرف حاجة من طبق أو من حلة. بعد شوية، دي أمثلة يعني مش لازم ناخدها بالترتيب، دي أمثلة عامة تشتغلوا عليها وتطوروها وتجيبوا غيرها، مفيش مشكلة. مهم بعد شوية ممكن نعمل نفسنا ماسكين طبق مثلا وبنحط فيه أكل، وهكذا. كلها تخيلات. عملنا أنشطة كتير وإحنا قاعدين، نبدأ بقى نخلي فيه روح من المرح شوية ونبدأ نتحرك ونتنطط ونجري، بأن احنا نبدأ نقلد مع بعض مثلا إن هو يسقف ويلف حوالين نفسه، أوردرين مع بعض فيهم حركة وحركة صعبة شوية بأن هو بيقلدهم.
احنا خلوا بالكم مش بنديله الاوردر، احنا بنعمل قدامه ده وبنطلب منه انه يقلدني فيه. فانا مثلا بقوم بتنطط مكاني، بعد كده بجري، فهنا انا بعمل حركتين وبطلب منه انه يقلدني فيهم. مثلا بمشي، بعد كده بدبدب برجلي في الارض او بحرك رجلي بشكل زجزاج يعني. ممكن شوية تاني بجري، بعد كده بنام مكاني. كلها حركات عشوائية ملهاش دعوة ببعض، بتبقى حركتين بالظبط زي ما قلنا، بيبدأ يقلدهم معايا. ده كده كان أول جزء في تنمية وتطوير مهارة التقليد عند الطفل. في الجزء التاني بعد ما تأسسوا الطفل في الجزء ده هنبدأ نتكلم بشكل أكثر عمقا وبشكل لحد ما نوصل حتى إن هو يقلدني في الأصوات، وإزاي يقلدني في المقاطع الصوتية علشان يوصل معايا للكلام، وعلشان يعدل كمان مخارج حروفه لو عنده مشاكل فيها، لو عنده مشاكل في الكلام عامة إزاي يقلد معايا الكلمات الصحيحة. فاستنونا في الجزء التاني من السلسلة دي. ولو عجبك الفيديو طبعا ما تنساش تعمل لايك وشير، وما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك للقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك دايما كل الفيديوهات الجديدة. انا احمد علي، اشوفكم على خير وشكرا لكم.